كان في راعي اسمه شهاب، اليوم بيرعى الأغنام بيطعميهم بالأعشاب، الليلهم عدنا. كان مرة منهم ندلل، أنا في الضيعة، يا ويلي أنا يا ويلي، هجموا الذئب والضبعة، ولا الصوت ولا الصوت، حنموت راح نموت، ولا الصوت ولا الصوت، حنموت راح نموت. وتجمع أهل الضيعة راحوا لعنده بسرعة، لما وصلوا صار الكل ولا شي حولوه، قالوا له أنا أشهد الضيعة وهالدقيقة، قالوا له انزح أنا من انزح، زعلوا منه كتير وقالوا هالشي ما بصير، بعده لا ردوا عن الرب حتى